السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير. مرحبا بكم معايا خوتي خواتاتي. بغيت ن partager معكم، عندي واحد المشاركة ان شاء الله في المعرض ديال الزاوية البوتشيشيه، والافتتاح غادي يكون ان شاء الله نهار الثلاثاء بالنسبة للساكنه ديال بركان والنواحي وجده. المهم اللي بغى يجي مرحبا به، راه غادي يكون الافتتاح نهار الثلاثاء ان شاء الله، الثلاثاء ولا الاربعاء والخميس غادي يكون الختام. معرض فيه 3 ايام، ومرحبا بالجميع. وغادي نشارك معكم الاجواء تما من غادي نوصل، ونشارك معكم stand ديالي اللي غادي نحط فيه الحوايج والمنتوجات اللي ديت كذلك. ومرحبا بكم كاملين خوتي خواتاتي. واللي كيشوف القناة ديالي لاول مرة ما تنساونيش بالدعم ديالكم والاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. خوتي خواتاتي دمتم في رعاية الله وانتظروا الجديد.